بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة ان شاء الله هننفذ مع بعض شنطة كروشيه شكلها حلو جدا وكمان سهلة في شغلها. الغرزة هنا تكرار لسطر واحد بس. الشنطة ما بتاخدش وقت خالص في شغلها وكمان عملية في اللبس. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الشنطة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هشتغل الشنطة بخيط حرير سلسلة سمك الخيط 2 مللي، فهشتغله بإبرة مقاس 3.5 الألومنيوم. انت ممكن تشتغلي بأي خيوط مناسبة للشنط زي خيط المكرمية المصري أو المكرمية القطن أو خيط القطن المصري، أو أي خيوط متوفرة عندك تكون مناسبة للشنط. كل اللي هتحتاجيه عشان تعملي الشنطة هتحتاجي الخيط والإبرة المناسبة لسمك الخيط ومقص وإبرة تقفيل وولاعة لو بتشتغلي بخيط حرير سلسلة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة للربع. كده عملنا حلقة البداية اللي هنشتغل جواها أعمدة السطر الأول، وممكن بدل حلقة البداية تشتغلي دايرة سحرية وتقفليها كويس. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود، دول بيتداروا ورا الشغل عشان ميبقاش فيه خط سلاسل في أول السطر. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل كده عشان تقفليه بالمرة. تشتغلي 12 عمود بلفة، 1 2 3 4، وبتكرري لحد ما يكملوا معاكي 12 عمود بلفة. انا كده من بعد ارتفاع السلسلتين كملتهم 12 عمود. عندنا ارتفاع السلسلتين وبعد كده 12 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اخر السطر هتقفلي منزلقة على العمود عشان ارتفاع السلاسل دول مش محسوبين معانا عمود، فبتسيبي ارتفاع السلسلتين وعلى اول عمود بتنزلي كده تحت اللفتين بتوع العمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. كده قفلنا السطر الأول اللي هو عبارة عن ارتفاع سلسلتين و12 عمود بلف. بعد كده بقى هتقصي الخيط. لو انت شغالة بخيط حرير سلسلة فبتلسعيه بالولاعة عشان ما يتكرش منك، أما لو شغالة بخيوط قطان فبتقصي الخيط وخلاص. السطر التاني بدايته هترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع وهيبقوا عندك في أول كل سطر. بعد كده هتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2، على التاني عمودين، يعني بنزود على عمود وبنشتغل عليه عمودين، 1 2. السطر كله هيمشي معاكي بنفس الطريقة. على ال 12 عمود بتشتغلي على كل عمود منهم عمودين. هتكرري كده لحد آخر السطر على كل عمود عمودين. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمودين بتقفلي بمنزلقة على عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وعلى أول عمود بتنزلي تحت اللفتين بتوعه كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. كده السطر التاني عندنا فيه ارتفاع سلسلتين زائد 24 عمود بلفة. السطر التالت بدايته هترتفعي سلسلتين ارتفاع وعلى أول عمود بتشتغلي عمود، على التاني هنزود ونشتغل عمودين، 1 2. وبنكرر بنفس الطريقة. على العمود بتشتغلي عمود وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2. هيمشي معاكي السطر كله عمود على العمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمودين لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، آخر السطر هيبقى عندك على آخر عمود عمودين. هتقفلي بمنزلقة على العمود، بتسيبي ارتفاع سلسلتين وبتدخلي كده تحت لفتين العمود تقفلي بمنزلقة. وكده السطر الثالث عندنا عدد الأعمدة فيه ارتفاع سلسلتين زائد 36 عمود بلفة. السطر الرابع بدايته من ارتفاع السلسلتين وبنشتغل عمودين على كل عمود، عمود على أول عمود عمود وعلى التاني عمود. تشتغلي كده على أول عمود عمود واحد بس وعلى التاني عمود، وبنزود على التالت بنشتغل عليه عمودين، 1 2. دي طريقة التزايد في الدايرة. تمام.
هتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، 1 2 وبتزودي على التالت بتشتغلي عليه عمودين، 1 2 وهو ده اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، وعلى التالت بتزودي وبتشتغلي عمودين. هتكرري ونرجع نكمل. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر بيبقى عندك على اخر عمود عمودين، بتقفلي بمنزلقة على عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وبتقفلي بمنزلقة تحت لفتين العمود. تمام، ده كده السطر الرابع عندنا. عدد الأعمدة فيه بقى ارتفاع السلسلتين زائد 48 عمود بلف. السطر الخامس بدايته بترتفعي سلسلتين الارتفاع، وهتشتغلي 3 أعمدة على أول 3 أعمدة. على كل عمود بتشتغلي عمود، عمود على أول عمود، عمود على التاني، عمود على التالت. كده اشتغلنا 3 أعمدة على كل عمود عمود. على الرابع بنزود وبنشتغل عمودين، 1 2 وبتكرري على أول 3 أعمدة يقابلوكي بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3 وعلى الرابع بتزودي وبتشتغلي عمودين، 1 2 وبتكرري كده بنفس الطريقة 3 أعمدة على كل عمود عمود، وعلى الرابع بتشتغلي عمودين. آخر السطر بعد ما كررتي وآخر السطر عندك عمودين، بتقفلي بمنزلقة على العمود. واحنا كده في السطر الخامس. عدد الأعمدة عندنا 60 عمود بلفة زائد ارتفاع السلسلتين. السطر السادس بدايته بنرتفع سلسلتين الارتفاع، وبتشتغلي في بداية السطر 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. تشتغلي كده على أول عمود عمود، على التاني عمود، على التالت كده 3 أعمدة، وعلى الرابع. كده اشتغلنا 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. بنزود على الخامس بنشتغل عليه عمودين، 1 2 وبتكرري بنفس الطريقة. بتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 1 2 3 4 وبتزودي على الخامس بتشتغلي عليه عمودين، 1 2 بتكرري كده بنفس الطريقة 4 أعمدة على كل عمود عمود، وعلى الخامس بتشتغلي عمودين. هتكرري لحد آخر السطر. آخر السطر السادس بعد ما كررتي بيبقى عندك في آخر السطر على آخر عمود عمودين، هتقفلي بمنزلقة على أول عمود. احنا كده في السطر السادس كان عندنا ارتفاع سلسلتين زائد 72 عمود بلف، وبكده خلاص معانا القرص بتاع الشنطة، وهنبدأ في السطر الجاي نشتغل في الغرز. السطر السابع بدايته بترتفعي سلسلتين، وعلى أول عمود هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. احنا عندنا بداية السطر ارتفاع سلسلتين، ودول مش بيتحسبوا معانا عمود، دول بيتداروا ورا الشغل. واشتغلنا على أول عمود 3 أعمدة، بتسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. تسيبي عمود، وعلى اللي بعده بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. بتسيبي عمود، وعلى اللي بعده بتشتغلي 3 أعمدة، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بيبقى عندنا السطر كله عبارة عن 3 أعمدة، بنشتغل على العمود 3 أعمدة، وبنسيب العمود اللي بعده وعلى اللي بعده 3 أعمدة، وبيتكرر بنفس الشكل كده. هتكرري بنفس الطريقة لحد آخر السطر، بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي 3 أعمدة. هتكرري كده ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر السابع بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 أعمدة، بيبقى عندك باقي تحت عمود اللي هو الفرق ما بين ال3 أعمدة واللي بعده. بعد آخر 3 أعمدة بتقفلي بمنزلقة على أول عمود، تدخلي تحت اللفتين بتوع أول عمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه.
واحنا عندنا في السطر السابع عدد الثلاث أعمدة متكرر 36 مرة، يعني عدد الأعمدة عندنا في السطر 108. هنشتغل في السطر الثامن، وفي السطر الثامن بقى هيبان معانا مكان الغرزة. هترتفعي سلسلتين ارتفاع، وعلى أول عمود من التلاتة بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. بتسيبي العمود التاني والتالت وتروحي على ال3 أعمدة اللي بعدهم تشتغلي على أول عمود منهم 3 أعمدة، 1 2 3. بتسيبي العمود التاني والتالت وعلى ال3 أعمدة اللي بعدهم بتشتغلي على أول عمود منهم 3 أعمدة. يعني السطر برضه هيمشي معاكي عبارة عن 3 أعمدة، بس هنا ال3 أعمدة بنشتغلهم على أول عمود من ال3 أعمدة اللي تحت. بتسيبي العمود التاني والتالت وعلى أول عمود من ال3 اللي بعدهم بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. تسيبي العمود التاني والتالت وعلى أول عمود من التالت من ال3 بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. وبتكرري كده بنفس الطريقة، بتشتغلي على أول عمود من ال3 3 أعمدة وتتنقلي على ال3 أعمدة اللي بعدهم تشتغلي على أول عمود من ال3 3 أعمدة لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي آخر 3 أعمدة على أول عمود بتسيبي العمودين وبتقفلي بمنزلقة على أول عمود في السطر، تسيبي ارتفاع سلسلتين وبتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة. واحنا برضو في السطر الثامن عندنا 36 من ال3 أعمدة، يعني عدد ال3 أعمدة هيفضلوا ثابتين معاكي لحد آخر الشنطة، وعشان هيفضلوا ثابتين معاكي كل ما بتشتغلي سطر الشنطة بتتقوس معاكي وبيبان شكلها. السطر التاسع بنكرر اللي اشتغلناه في السطر الثامن، فهترتفعي سلسلتين، وده السطر الغرزة اللي بيتكرر معانا. يعني الغرزة زي ما انت شايفة عبارة عن 3 أعمدة بنشتغلهم على أول عمود من ال3 اللي في السطر اللي تحت. فهتشتغلي كده على أول عمود 3 أعمدة، 1 2 3. بتسيبي العمود التاني والتالت وعلى أول عمود من ال3 اللي بعدهم بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. بتسيبي العمود التاني والتالت وعلى أول عمود من ال3 اللي بعدهم بتشتغلي 3 أعمدة. زي ما انت شايفة كده كل ما بنشتغل الشغل بيتقوس معانا. هتشتغلي كده على أول عمود 3 أعمدة، كده 2 كده 3. تسيبي العمودين التاني والتالت وتروحي على أول عمود من ال3 اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. 3 أعمدة على أول عمود، 1 2 3. وبتكرري كده لحد آخر السطر. على أول عمود من ال3 أعمدة بتشتغلي 3 أعمدة وتتنقلي على ال3 أعمدة اللي بعدهم على أول عمود بتشتغلي 3 أعمدة. آخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي آخر 3 أعمدة على أول عمود بتسيبي العمودين وبتقفلي المنزلقة على أول عمود. واحنا برضو هنا زي ما قلتلك عدد ال3 أعمدة ثابت معانا، هو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي لحد ما توصلي ان انت يبقى عندك عدد الإجمالي بتاع الغرزة 18 سطر. يعني عدد الإجمالي من أول ما بدأنا الشنطة من أول سطر لحد آخر سطر هتشتغليه هيبقى عندك 24 سطر. كل اللي بتشتغليه هما ال3 أعمدة، بتشتغلي 3 أعمدة على أول عمود وتتنقلي على ال3 أعمدة اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة على أول عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي، وزي ما انت شايفة كل ما بنكررها الأعمدة بتتجه معانا بالشكل ده. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك من الغرزة 18 سطر وهنيجي نكمل. أنا كده اشتغلت لحد ما كملتهم 24 سطر، 6 سطور القرص و18 سطر الغرزة. فانت هتشوفي كده لو لقيتي نفسك لسه الشنطة عايزة تطول معاكي بتزودي سطر أو سطرين أو 3 زي ما انت عايزة، وبتبقي عاملة حسابك ان احنا هنيجي نشتغل السور، والسور ده قيمته قيمة سطر. ودلوقتي هنشتغل السور. أول حاجة هترتفعي سلسلة، ودي سلسلة ارتفاع، وعلى أول عمود بتشتغلي غرزة حشو، على التاني غرزة حشو، على التالت غرزة حشو، تروحي على ال3 أعمدة اللي بعدهم بتشتغلي على كل عمود منهم غرزة حشو، غرزة حشو،
على اللي بعده غرزة حشو وغرزة حشو، وده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو. هتكرري كده لحد اخر السطر، على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر اشتغلتي على كل عمود غرزة حشو، بتقفلي بمنزلقة ما بين سلسلة الارتفاع واول غرزة حشو. تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر اللي بعده برضه هيبقى بغرز الحشو، فبترتفعي السلسلة وبتدخلي على اول غرزة حشو وتشتغلي غرزة حشو، وبتكملي كده على كل غرزة حشو غرزة حشو. على كل غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو. هتكملي كده بنفس الطريقة، على كل غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو. اخر السطر بعد ما اشتغلتي اخر غرزة حشو بتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها، وبعدين بتقصي. لو انت شغالة بخيط حرير سلسلة او اي خيط بيتكرر فبتلسعيه بالولاعة عشان ما يتكررش منك. بعد كده بتقفليه بالطريقة دي، بتدخلي كده تحت اول غرزة حشو، تسحبي الخيط وبعد كده بتدخلي ما بين طرفين غرزة الحشو الأخيرة، وبرضه بتسحبي الخيط بالشكل ده. تمام كده احنا عندنا في النهاية كل السطر هيبقى شبه بعض. بعد كده بتعديه كده من اخر حتة عندنا، او تعديه من تحت اخر غرزة حشو. ماشي. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتقفليه تحت الشغل، ولو برضه شغالة زي ما قلتلك بخيط حرير سلسلة او اي خيط بيتكرر بعد ما بتقفليه بتلسعيه بالولاعة عشان ما يتكررش منك. ودلوقتي هنشتغل ايد الشنطة. اول حاجة بتعملي عقدة البداية، بعدها بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. تدخلي على اول سلسلة تقابلك وتسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة. على السلسلة اللي بعدها بتسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة. كده احنا عندنا 3 لفات على الابرة. هتحطي ايدك على اللفة الاخيرة واللي قبلها، يعني على التانية والتالتة، وتخلي اللفة الاولى قدامك كده. تمام. وتبدأي بقى تاخدي اول لفة تطلعي الابرة منها، تاني لفة وتالت لفة، زي ما انت شايفة شبه السلسلة كده، وده اللي بيتكرر معاكي. حطي ايدك على اللفتين التالتة والتانية، تخلي الابرة جوه الاولى، تسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي عليها، تدخلي على اللفة اللي بعدها وتسحبي اللفة وتاخديها على الابرة كده بالشكل ده، وعلى اللفة الاخيرة تسحبي اللفة وتسيبيها على الابرة. ترجعي تاني تحطي ايدك على اللفتين وتسيبي اللفة الاولى الابرة جواها بالشكل ده، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة وتدخلي الابرة على اللفة اللي بعدها، وتسحبي الخيط وتدخلي الابرة على اللفة اللي بعدها وتسحبي الخيط. احنا كل ما بنشتغل بالشكل ده بتتبرم معانا وبتدينا شكل جميل بالشكل اللي انت شايفاه ده. يبقى اللي هيتكرر معاكي هو ده. هتخلي الابرة جوه اول لفة وتسحبي اللفة، وبعدين اللفة اللي بعدها تدخلي جواها وتسحبي اللفة، تدخلي جوه اللفة اللي بعدها وتسحبي اللفة، تسحبي اللفة بالشكل اللي انت شايفاه ده. زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا، تدي الشنطة شيك. وانت شغالة بقى هتلاقي نفسك اتعودتي عليها وهتلاقي نفسك بقت سهلة معاكي. تمام. هتكرري بقى كده بنفس الطريقة لحد ما توصلي لإيد الشنطة اللي انت عايزاه. انا هشتغل لحد ما اوصل ل1.40 متر، ودي ايد الشنطة عشان احنا هنقفل الشنطة في الدائر بالطريقة اللي هتشوفيها. فانت هتشتغلي كده لحد ما توصلي ل1.40 متر زي ما قلتلك، وبعد كده لما هتيجي بقى تشوفي الطريقة اللي هنركبها بيها بتحددي الطول اللي انت عايزاه. انا كده عملت طول الايد 140 سنتي، انت طبعا بتعمليها حسب الطول اللي انت عايزاه.
كده احنا خلاص وصلنا للطول اللي احنا عايزينه. هتاخدي لفة على الابرة كده وبتطلعي من 3 لفات، وبعد كده بتاخدي لفة على الابرة وبتسحبي الخيط وبتقصيه وبتسيبي حتة خيط كده عشان نقفل بيها. بعد كده بقى بتنزلي اللفة لتحت، وده كده طول الايد معانا. تمام. انتي بقى هتشتغلي طول الايد 140 سنتي، اقل من 140، اكتر من 140، حسب ما انتي عايزة. ودلوقتي هنركب الايد، وبنكون تانيين الشنطة بالطريقة اللي انت شايفاها دي. تمام. ومركبين دبابيس كده عشان في الفتحات اللي عليها الدبوس دي هي اللي هنركب فيها الايد. تمام. فانت اول حاجة هتجيبي الايد كده وهتدخليها على الفتحة اللي فيها الدبوس. هنا بعد الفتحة دي هيبقى عندك 1 2 3 4 5، وبعدين الفتحة اللي عليها الدبوس التاني، فبتدخليها بالشكل ده كده. تمام. بعد كده عندنا غرزتين، 1 2، والفتحة ما بين التانية والتالتة. هتدخلي الايد بالشكل ده كده. الجزء ده هيتنى معانا، يعني هيتنى لجوه كده، هيبقى شكله كده. تمام. بعد كده عندنا الفتحة اهي اللي احنا معلمين عليها، عندنا 1 2 3 4 5، وما بين الخمسة والستة هنركب كده تحت الفتحة دي. تمام. اهي 1 2 3 4 5، ما بين الخمسة والستة حاطين العلامة. هتدخلي العلامة بالشكل ده، دخلي الايد كده. احنا دخلنا الايد من الجنب ده كده، وزي ما بقولك الجزء ده بيتنى معانا. هنيجي بقى من الايد الناحية التانية، وهنكون هنا 1 2 3 4 5 6، والعلامة محطوطة في الفتحة اللي ما بين سادس غرزة والسبعة. بتدخلي كده الايد وبتعديها نفس المسافة اللي كنا سايبينها هنا، سايبينها هنا، فسايبين 1 2 3 4 5 5 غرز، وما بين الفتحة في الفتحة اللي ما بين الغرزة الخمسة والستة بتدخلي الايد. هنا برضو سايبين 2 1 2، هتدخلي الايد في الفتحة اللي بعدها تاني غرزة. عندنا هنا برضو سايبين 1 2 3 4 5، الفتحة ما بين الخمسة والستة، فبتدخلي الايد. تمام. احنا كده ركبنا الايد خالص زي ما انت شايفة كده، والجزء ده بيتنى معانا، الجزء ده بيتنى معانا بالشكل ده. بتشدي كده عشان يتنى معانا مظبوط. تمام. بعد كده بقى بتجيبي الايد وبتركبيها، بتربطي الاول الاتنين مع بعض، الفتله اللي من هنا والفتله اللي من هنا. تمام. وبإبرة التقفيل هنقفلها دلوقتي. بعد ما بتركبيها في إبرة التقفيل، احنا هنا عندنا الايد بتتفتح زي ما انت شايفه كده، فبتدخلي كده الإبرة وبتعديها تاني كده، يعني بتخلي الخيط اللي احنا بنركبه ده جوه الايد من جوه. تمام. هتركبيه كده بالشكل ده جوه الايد اهي، بتتفتح معانا كده. تمام. وبرضو الخيط التاني بتركبيه بنفس الطريقه كده، وهنرجع نكمل كده. انا ركبتها وزي ما انت شايفه كده اتركبت معانا بالشكل ده. على فكره انت ممكن بظهر الابره، لو الابره زي كده بتدخل في الخيط وتشبك بظهرها، بتدخل اسرع. تمام. بعد كده بقى بتقصي الخيط، ولو الخيط اللي بتشتغلي بيه خيط حرير سلسله بتلسعيه وتثبتيه بالولاعه، اما لو خيط عادي فبتقصيه بس. انا كده ركبتها خلاص، فهتقصي كده الخيط تفتحي كده الفتحه بتاعت الايد. احنا الايد بتبرم معانا، فدي كده بتبقى فتحه، وتلسعيه كده بالولاعه وتدخليه كده في النص. تمام. والجنب التاني برضو نفس الكلام.
بعد كده بقى عشان الجزء ده ما يبانش معانا، بتشدي كده وتخليه يبقى في الايد من جوه، الجزء ده كده تمام، تخليه في الشنطه من جوه. تمام، وكده ركبت الايد معانا وزي ما انت شايفه كده تمام. بعد كده بقى بنشيل العلامات اللي احنا كنا حاطينها، هتشيل العلامات ونرجع. ده كده شكل الشنطه بعد ما ركبنا الايد، وزي ما انت شايفه الايد عطتها شكل حلو جدا. وانا هنا ركبت لوجو تمام. انت ممكن تركبي لوجو في المكان ده او تركبي اي اكسسوار بسيط كده بيديها شكل جميل، وممكن تسيبيها من غير اكسسوار خالص هتدي شكل حلو برضه. انا بكده خلصت معاكي فيديو الشنطه، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.